ومرحبا بكم في قناة أمينة فيرس ولا فامي فيرس. مرحبا وألف مرحبا، وكنتمنى الحلقة ديال اليوم اللي غتعجبكم بزاف بزاف. وعندي لكم الجديد في القندورة وفي البيجامة ابتداء من 130 درهم البنات، كلشي 130 درهم، داكشي غزال غزال توب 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 توب. والمفاجأة الكبيرة ان هاد القندورة وهاد البيجامة متواجدة في تمارة وفي الرباط. بالنسبة للناس الرباط والناس تمارة غادي يفرحوا اكيد. ومرحبا بكم، وما تنساوش تابوناو وديروا جيم وبارطاج وتبعوا معنا الفيديو للاخر. رجعنا معكم بهذا الموديل الجميل، التوب ديالو ديال الخيط البنات، ما كيطلقش وما كيتجمعش كيف ما كتشوفوا. الاورانج مع لي ديكغادي ديال البلو مارين او البلو نوي مع البلون كاسي كما كتشوفوا هنايا. فيها هاد الحجيرات، هاد لي بيرل هادو غزاله بزاف بزاف بزاف. وكتلبس من الام حتى دوبل اكس ال البنات، من الام حتى الدوبل اكس ال. وبالنسبه للوينات اللي فيها، شوف القميمات ديالها البنات كيجيو 3 كار بحال هكا. كنتمنى يكون يبان لكم مزيان. غزاله البنات غزاله. طاي ستوندار البنات، هاد البيجامه طاي ستوندار كتلبس من الام حتى لدوبل اكس ال. بالنسبه انا شوفوا الطول ديالي، انا راه فيا متر و64 البنات. شوفوا فين وصلت ليا، راه ما لابسه لا لي طالون لا والو. متر و64. بالنسبه للسيدات اللي فيهم متر و70 غتجيهم بحال هكا. السيدات اللي طول غتجيهم شويه كيزراو واحد شويه، ولكن زوينه حتى الطول ديالها غزال غزال غزال. كما كتشوفوا فيها الاورانج قلت لكم. اللون الثاني اللي فيها هو هاد المارون هذا، فيها هاد الحجيرات هادو البنات غزال، فيها لو كري غزاله. هاد القندوره هادي فيها لو مارون، فيها لي ديغرادي دي مارون فنان البنات. فيه هاد الدونتيل من هنايا كيف ما كتشوفوا في الصدر ديالها، فيها الدونتيل، فيه هاد الحجيره هادي اللي غزاله غزاله بزاف البنات غزاله. والثمن ديالها البنات كتبقى 130 درهم. وفيها كذلك هاد اللون الثالث هو اللي كيحمق كيف ما كتشوفوا، اللي فيه تا هو لي ديكغادي ديال المارون البلو مارين كيف ما كتشوفوا. كيكون فيها حتى النوار، فيها البلو سيال، فيها البلو سيال، وفيها البلو مغلق. فيها كاع فيها 3 كولور البنات. وكتلبس من قلنا من الام حتى الطاي حتى دوبل اكس ال، وكتمشي طاي ستوندار البنات. والثمن 130 درهم. وندوزو ارتيكل واحد اخر. لاله امينه ديالنا التماريه، اليوم غنعيطوا لها امينه التماريه، غنعطيوها واحد السميه امينه تماره. دونك موجده لكم اليوم مفاجاه كبيره اللي لا ليفريزون تماره سلا الرباط الصخيرات 20 درهم. وبالنسبه للناس خارج مدينه هاد البلايص كازا المدن الاخرين اللي بعد طنجه وجده بركان، دونك 50 درهم. الناس اللي بعاد 50 درهم، حتى الناس مراكش 50 درهم. كتعطيكم نيميرو الكونت ديالها، كتفيرسوا لها الامانه ديالها، وكتسكرين كتصوروا لها الرسو، وكتصيفطوا لها التصويره، وكتصيفطوا لها لادريس ونمره التليفون اكزاكت اللي كتعاملوا معاه، ماشي اللي كتكون في الواتساب، اللي كتعاملوا بها اللي كتجاوبوا عليها في التليفون. ودونك الرقم ديال السيده امينه اللي هو 0670 75 84 66. دونك نكمل معاكم بقيه الحلقه ولي زارتيكل واعرين البنات، واعرين واعرين. هادشي كيحمق كيحمق. رجعنا لكم لهاد القندوره هادي. انا البنات مترو 64 البنات، وهذه كتلبس من الام البنات حتى ل 3 اكس ال حتى ل 4 اكس ال بالنسبه للسيدات، حتى ل 4 اكس ال. واليدين ديالها اللي منها فيها كيف ما كتشوفوا. فوالا مالك غتحاول تشد لكم باش تشوفوا منها فيها، كتجي خياطه فيها من هاد البلاصه هادي. والثوب ديالها ديال القطن البنات، اكيد الثوب ديالها ديال القطن البنات. وغنوريكم اللوينات ديالها، شوفوا كيفاش كتجي غزاله غزاله غزاله. والثمن ديالها اللي كتبقى البنات 130 درهم البنات، 130 درهم. كاين فيها الفيو غوز البنات، لو فيو غوز. والثوب ديالها ديال الخيط البنات، خيط ماشي خيط البنات، سمحوا لي، الثوب ديالها قطن وخيط مخلط، قطن وخيط، زوينه بزاف. فيها لو فيو غوز، فيها لو غوز بيبي كيف ما كتشوفوا، غزاله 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 وطويله. واليديات ديالها منها فيها. الثمن ديالها كتبقى 130 درهم البنات. وفيها كذلك بلو جين او بلو مارين اللي جاي الجين، هو بلو مارين فيه الجين بحال هادي لافي، بحال هاد الخضر اللي انا لابسه، اللي بصراحه زوينه. فيها 5 الوان البنات، 5 لوينات، 5 لوينات. فيها السمو بارد كذلك كيف ما كتشوفوا،
غزاله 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 غزاله. اللوينات ديالها كاملين البنات زوينين. نحاول عاوتاني نخلي لكم الكاميرا باش تشوفوا مزيان. اللوينات اللي بغات تسكريني شي لوين باش ما نزربش عليكم، اللي بغات تسكريني شي لوينه البنات 130 درهم البنات، 130 درهم. هادشي كاين في تماره البنات ماشي في كازا، في تماره البنات 130 درهم. ونكملوا بقيه الحلقه وندوزو لارتيكل واحد اخر. اذا البنات رجعنا لكم نفس الموديل البنات، نفس الموديل نفس الموديل نفس الصاله نفس كل شيء البنات. الفرق ما بيناتهم غير هذا اللي لابسه انا شكل، واللي كنت لابسه قبيله شكل اخر. هذا هو الفرق بيناتهم البنات. اللي كنت لابسه قبيله فيه هذاك بحال الذهبي من هنا، فيه الكارتي من هنا، وهذا فيه الدونتيل في الصدر ديالو. ونفس الثمن البنات كيف ما كتعرفوا، نفس الاثمنه، غزاله بزاف. والبنات بغيت نقول لكم واحد الكلمه، هذه ماشي ترونسبارون، ما كتبينش الثوب ديالها ما كيتكمش وما كتبينش، وقطن البنات. دونك ما تخافوش منها، صبن ولبس ورجع. والثمن ديالها حتى هي كتبقى 130 درهم. شوفوا هذا الموف هذا اللي لابسه انا شحال جا غزال. كاع الالوان ديالها زوينين البنات. انا تنحاول نبين لكم اللوينات اللي غيبانوا لكم في الكاميرا، داكشي كنحاول زعما نلبس الالوان اللي كيكونوا فونسي كثر باش يبانوا في الكاميرا. مي هما اللوينات ديالها كاملين زوينين البنات. شفتوا شحال جا زوين هذا الموف اللي لابسه. كذلك فيها نفس الالوان ديال الاخرى، كيختلفوا غير في الموديل، ماشي في الفصاله، غير في داكشي اللي فيهم في الصدر ديالهم. الاخرى فيها الكارتي بحال البغيون، وهذه فيها الدونتيل البنات كيف ما كتشوفوا. هذه سومو بارد 130 درهم البنات. ما تنساوش 130 درهم. ناس تماره ناس الرباط. هذا الغوز كذلك غزاله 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 وزوينه. هذه تستقبلي بها الضياف، جاي عندك شي حد كتلوحها لك سهله سهله سهله، وكتلوحيها لك دغيا. تعرفي دابا الصيف هذه في البوردو اللي زوينه. الاخرى ما فيهاش البوردو البنات، ولكن هذه فيها البوردو. دونك الثمن ديالهم 130 درهم، وفيها كذلك 5 لوينات البنات. 130 درهم وخمسه لوينات. وما تنساوش تشجعوا ليا امينه التماريه. دونك كنتمنى تعجبكم السلعه ديالها باش تبقاو تشجعوا وتجيب لكم دائما جديد. اذا البنات كي جاتكم هاد البيجامه ديال البابيون، بيجامه بابيون البنات، حقاش فيها واحد البابيون هنايا. شفتوا شحال غزاله البنات، زويون كيوت. هذه بيجامه كيوت كنسميها انا. هذه بيجامه محترمه كيوت، يعني يلبسوها الصغارات، يلبسوها الكبارات، يلبسوها جميع الاعمار. هذه البيجامه هذه جميع الاعمار البنات. شوفوا شحال كلاس، شحال زوينه، شحال فنه. والثمن ديالها البنات، هي الثوب هذه كتلبسها البنات. بس قبل ما نهضروا على الثمن ديالها، كتلبس من الام حتى لدو اكس ال، من الام حتى لدو اكس ال، وكتمشي طاي ستوندار البنات، طاي ستوندار البنات. كتيره كيف ما كتشوفوا، كتيره غزاله ساك، ما فيهاش كثر التفاصيل. اللي كلهم لي بونطالون ديالهم تيكونوا كحلين البنات، كحلين. وكتلبس من الام حتى لدوبل اكس ال. وهي كنسميها بيجامه كيوت حقاش كتجي تري سامبل اي تري شيك. دونك الثمن ديالها حتى هي 130 درهم. وندوزو اللوينات ديالها اللي كيحمقوا البنات. اليوم غنحمق مع هاد البيجامات، بان ليا غنتقدم كاملين. دونك البنات كيف ما كتشوفوا عندنا البونطالون ديالها في الكحل وهي في الباج. بلاتي نشوف هذا، فوالا البونطالون ديالها في الكحل وهي في الباج. كتكون بهذا البابيون هذا اللي هنايا كيف ما كتشوفوا. الثمن ديالها 130 درهم البنات. وعندنا كذلك الغوز اللي زوينه حتى هي، اللي كيجي فيها البابيون هنايا، والبونطالون ديالها في النوار حتى هي، والفوق ديالها في الغوز البنات. الثمن ديالها 130 درهم البنات، 130 درهم. نخليكم تشوفوا هذا لو فيغ، هذا لو فيغ او البنات اخضر مائي البنات، غزاله. والبونطالون ديالها البنات في النوار، كلها كتجي بونطالون في النوار، تري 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 سامبل اي تري تري شيك. انا بعدا حمقاتني. شفتوا كي كتجي في اللبسه انيقه رقيه زوينه خفيفه، تتلبسها جميع السيدات جميع الاعمار. بالنسبه للثمن ديالهم كيديروا 130 درهم بنات، 130 درهم. فيها كذلك هاد اللوين الرائع، هاد البلو سيال مع النوار. حتى البلو سيال والنوار ديالها كيجي كيحمق.
بونطالون في النوار والفوق ديالها في البلو سيال. زوينه بزاف البنات، والثمن 130 درهم فقط. فيها كذلك هذا البوردو، عشاق البوردو البنات، غزاله بزاف بزاف. السروال ديالها كذلك في النوار البنات، سروالها في النوار. دونك غنحاول نشد معكم بحال هكا اللي بغات تسكريني شي لون. البوردو البنات ماشي الغوج، يمكن يبان لكم غوج مي هذا بوردو البنات. الثمن ديالها 130 درهم. هذا البلو سيال البنات، البلو سيال، هذا الفيغ او البنات اخضر مائي، 130 درهم. نحاول نخليكم بشويه باش اللي بغات تصور لها شي تصوير. هذه الغوز كذلك، والسروال في الكحل. هذه بيجامه الكيوت البنات، وهذا البال شاول ديالها اللي غزال تيحمق، والسروال ديالها في الكحل. الثمن ديالهم 130 درهم البنات، ولي طاي من الميديوم حتى لدوبل اكس ال، من الميديوم حتى لدوبل اكس ال، وكتلبس طاي ستوندار البنات. ومرحبا بكم عند السيده امينه التماريه. شفتوا البنات، هذه راها واخا بالكمام البنات راها مبرده بحال ما لابسه والو، واخا بالكمام مبرده بحال ما لابسه حتى حاجه البنات، بحال لابسه نصكم. دونك غزاله. هذا البوردو ديالها لبستو لكم توا باش تشوفوها كي كتجي في اللبسه، اللي كتجي تري شيك تري كلاس تري كيوت ومبرده وغزاله. والثمن ديالها كتبقى 130 درهم. وندوزو لارتيكل واحد اخر. اذا البنات رجعنا معكم هذا الموديل هذا اللي غزال البنات، غزال البنات، وكيتلبس حتى شوف هاد البنات، هاد الموديل غزال بزاف بزاف. والتوب ديالو ديال الخيط البنات، والفوق ديالو ديال القطن البنات، لتحت خيط والفوق قطن. كيف ما كتشوفوا السريول ديالو كيجي بهاد لي لاستيك هادو هكا، كل وحده كتلبسو بالطريقه اللي كيريحها البنات. زوين. انا بعدا بيرسونيلمون عجبني، كتجي طويله كذلك الشكل ديالها غزاله بزاف بزاف. دونك الثمن ديالها البنات كتبقى 130 درهم. اما بالنسبه لي طاي البنات، المفاجاه الكبيره للدبيديبات كاملين، فيها من اكس ال حتى ل 4 اكس ال البنات، من اكس ال حتى ل 4 اكس ال، والثمن 130 درهم البنات، 130 درهم من الاكس ال حتى ل 4 اكس ال البنات. دونك نشوفوا اللوينات ديالها. فيها البوردو، فيها كيكونوا فيها هاد الصديفات البنات، كيكونوا فيها من القدام هاد لي بلي هادو، مالك غتحاولي تركزي لي مع لي بلي باش يشوفوهم، والصديفات. والبونطالون ديال هادي شوف بوردو مع هاد بلو سيال مع هاد بلو كناري، وشحال كيحمق هاد لي كولور هادو مع بعضياتهم كيحمقوا. والثمن ديالها 130 درهم البنات، 130 درهم. كيجيو فيها هاد لي بلي هذا، كتجي بهاد اللبسه هذا على الشكل هذا. وندوزو للوين واحد اخر اللي غنوريه لكم تا هو. فيها هاد السمو بارد البنات مع البونطالون، في كيكون فيها هاد الجويب هذا كيف ما كتشوفوا. فيها هاد لو بابيون هادي، ما فيها هادي فيها الصديفات، هما راه مختلفين البنات، غير كاين اللي غتلقاي فيها صديفات وكاين اللي غتلقاي فيها بتي بابيونه مع هاد الجويب هنايا كيف ما كتشوفوا. الثمن ديالها 130 درهم. وما تنساوش البنات هذه سلعه كامله سلعه المغرب البنات، سلعه المغرب، ماشي سلعه تركيا ولا سلعه ديال شي حاجه اخرى، ديال المغرب. شوفوا السروال ديالها 4 اكس ال البنات، 4 اكس ال. بالنسبه للسيدات اللي كيلبسوا 4 اكس ال. والثوب ديالها راه ديال الخيط البنات، والفوق ديالها ديال القطن. دونك ندوزو للوين واحد اخر تا هو البنات اللي غنوريه لكم. الكري كذلك فيه 3 اكس ال البنات، فيه هاد الجويب هذا، فيه هاد بتي بابيون، وفيه هاد البلاي هذا، هاد لي بلي هادو جا الوسط ديال الصدر فقط. وفيها كذلك هاد البونطالون هذا 4 اكس ال البنات، 4 اكس ال البنات. تهلاو فروسكم في هاد العيد وفي هاد المناسبه. و 130 درهم البنات. وندوزو كذلك لوين واحد اخر. عرفتي هذه بعدا فيها اللون كيحمقوا 3 اكس ال البنات، البلو سيان. شو شحال غزاله هذه، راه فيها من اكس ال البنات حتى ل 4 اكس ال، من الاكس ال حتى ل 4 اكس ال. شوف البونطالون ديالها 3 اكس ال البنات، 3 اكس ال البنات، 3 اكس ال. دونك شوف البونطالون ديالها والشكل ديالها غزال بزاف بزاف. حاولي تشدي لي مالك الكاميرا مزيان، شدي لي مصديفات وداكشي.
والثمن ديالها كذلك 130 درهم البنات، 130 درهم. وندوزو لوين اخر. هادو هما اللوينات اللي فيها حاليا متوفرين، فيها واحد جوج ثلاثة أربعة، فيها خمسة اللوان البنات. والثمن ديالها ربعة، الثمن ديالها 130 درهم، و4 اكس ال البنات، من الاكس ال حتى 4 اكس ال. مرحبا بكم ونكملوا الحلقة. رجعنا لكم مع هاد القندوره. الصراحه البنات شوفوا، انا راه ما لابسه معاها والو البنات، لابساها بوحدها فقط، راه ما كتبينش البنات كيف ما كتشوفوا، ما كتبينش. وكتجي هكا بهاد الشويشات هادو، غزاله هاد القندوره البنات. كتجي بهاد الشويشات هادو اللي فيها البلو مارين، فيها البيج، فيها البوردو، اللي الصراحه كتحمق البنات، كتحمق. هادشي غزال بزاف. هاد القندوره لاله امينه من تماره اليوم تهلات ليا في الدبيديبات ديالي، كنبغي نشكرها من هذا المنبر. وتهلات ليا كذلك، جابت لي القنيدرات منخويين وانيقين وشيك وكلاس. دونك البنات نكملوا في لي كولور ديال هاد القندوره هادي. البوردو كيف ما كتشوفوا، غنحاول هاد القندوره غنلبس لكم اللوان ديالها كاملين باش تشوفوها كيفاش كتجي. ما كتشوفوا هاد اللوين هذا العجيب، 130 درهم البنات، 130 درهم البنات. غزاله اللي فيها الغوز، فيها البلو مارين. شوف كيفاش كتجي من الصدر ديالها مبرده البنات. وبالنسبه لي طاي هذه كتمشي من طاي الام البنات حتى لدو اكس ال، كتلبس من الام حتى لدو اكس ال. زوينه بزاف وانيقه وشيك. هذه تلبسها المراه البلديه، تلبسها المراه الروميه، تلبسها المراه اللي كتلبس العصريه، المراه اللي عندها مع البلدي. هذه كيلبسوها كاع الاعمار وكاع السيدات. دونك غزاله غزاله غزاله. اليوم غادا نحماق البنات، ما تنساوش اليوم انا غنحماق مع هاد البيجامه هذه. الصراحه هاد البندوره عجبتني بزاف. وبالنسبه للوينات اللي متوفرين فيها، كيف ما كتشوفوا دوزنا قبيله البوردو، هذا البلو سيال، بلو مارين، البلون. كيف ما كتشوفوا بالشويشات كذلك كتجي غزاله البنات. هذه دابا بالمناسبه كيكونوا العائلات مجموعين وداكشي، كتبغي تلبسي شي حاجه طويله وزويونه وراقيه في نفس الوقت. كاينه هذه كذلك اللي غزاله. الثمن ديالها كتبقى 130 درهم البنات، الثمن ديالها 130 درهم. فيها كذلك هاد الفيغ او اللي خديجه سيده امينه قالت لي بقات لي فيها بياسه فقط. هاد الفيغ او هاد الاخضر مائي او القصبي، كاين اللي كيقولوا اخضر مائي او القصبي. دونك الثمن ديال البنات 130 درهم. وصراحه فرصه ومناسبه للناس الرباط والناس التماره. مرحبا والف مرحبا، وكملوا معايا الحلقه. ما تنساوش ليا الناس تماره وصله والرباط. السيده امينه دايره لكم لا ليفريزون 20 درهم. وبالنسبه لطريقه المعامله ديالها البنات، كتصيفط لكم النيميرو الكونت ديالها، كتفيرسوا لها فلوسها وكتصوروا لها هذيك الروسي ديالها وكتصيفطوا ليها، وكذلك كتصيفطوا السميه والكنيه والادريس ديالكم. دونك تترحب بكم والف مرحبا. كذلك انا كنبغي نشكرها وكنبغي نرحب بها في القناه ديالي. وشكرا لا فامي فيرست، وشكرا كاملين التشجيعات ديالكم. كنبغي نشكركم وكنحبكم من القلب الخالص. وما تنساش كن حسن المظهر ولن تنساك العيون، لكن كن حسن الخلق ولن تنساك القلوب. ضربوا لكم موعد في فيديو اخر وحلقه اخرى. مرحبا بكم والسلام عليكم عليكم.